قال لكم في 45 كر، قال لكم في 45 تاع موس. جاي انت قاعد بالتليفون وقاعد. 9:30 ما شاء الله. خفة التربية 9:30 هذوما. ذكورة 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 8:30 ما شاء الله. 7، 10 ولا حايلة ما شاء الله. وش الفرد تاعها؟ سداس الله، عندها زوز. واعطينا 53. اعطيني 53، تبارك الله، عندها زوز 53 قال. 53 عندهم واحد واحد. جملة 9 ملايين، عندهم واحد واحد، ما طرف عندهم واحد واحد. 50000. هذوما 6 غير 150 ألف، ربي يبارك. شوف شكل شوف. ما شاء الله. عندهم ذكور ولا ناتي؟ مش يسد على الدولار. ما شاء الله. ما بين شيء محمد. واش عطوا فيهم يا حمزة خويا؟ 49 ما شاء الله. عطونا 35 و50. عطوكم، عطوا له 49. هم عطونا 35. 35. 50 و50. و50 ألف، 35 و50 ألف. 56 و50. كرة. ذكورة، وهذوما 56 و50. و50 ألف، قال لكم 56 و50 ألف. خيرات. عطونا 21. 21، أذكر ولا ناتي؟ أناتي. أناتي تبارك الله، عطوا له 21 100 ما شاء الله. والبيعة قريبة ولا بعيدة؟ بيعة قريب. والبيعة قال لكم يزيدونا 50,000 نبيعها ما شاء الله. هاي سوق راهو خايف. وش السوق اليوم؟ سوق اليوم راهو راكد. راكد اه. الغلا كاين والبيع ما كانش. الغلا كاين والبيع ما كانش. الغلا كاين ياسر والبيع ربي يجيب. العمل على ربي وخلاص. جديان ذكور هاوليكم 7، قال لكم 37. الله. الرابعة راهي هابطة اليوم. ايوه. وما راهي بلاش هابطة طول. عطوا فيها 48. وش الفرد تاعها؟ 6، 10 و10، 6 10، عطوا له 48. وش السوق اليوم الحاج الله يبارك فيك؟ على رحمة ربي، ربي يبارك فيك. 4:30 وهذه 6 عام ولادتهم، عام وليداتهم 4:30 وهذيك 6 تبارك الله. وش الفر تاعو الكبش؟ سداس تبارك الله. كاش ما عطاو فيه؟ عطاو له 14 مليون. سداس عطاو له 14 مليون. سوق بير مقدم ما شاء الله. هاوليكم تبارك الله 14 مليون سداس. وش السوق تاع المعيز اليوم؟ السوق مليح تبارك الله. واش عطوك في المعزات؟ 74. 74. حيل حيل، قال لكم عطاو له 74. ربي يبارك. هاوليكم البيعة ما زالت، البيعة قال لكم ما زالت. فيناش واحد courage يزيدنا حتى 100. ايوه صباح الخير. هاي واش عطوك في الجديان؟ اعطونا 5 ملايين. 5 ملايين في زوز، زوز ونص، زوز ونص. ما خلصوش. وما خلصوش. مازال ما خلصوش. والبيعة قريبة ولا بعيدة؟ البيعة قال لكم قريبة. واش حوالك؟ الحمد لله. لاباس. واش عطوك في الخيرات هذه؟ 7:30 في زوز ما شاء الله. عطاو فيهم 9 غير 100 الخرفان هذوما ما شاء الله، عطاو له 9 غير 100 ما شاء الله. مصباح نحن حاكمين حتى 17 الوحدة وهذه 9 ما شاء الله. هذه براسها 9 ملايين ما شاء الله عليكم. 17. وهذه عندها زوز، عندها خروف، عندها خروفها أنثى صغيرة. كاش ما عطاو فيهم؟ عطاو 11 مليون في 5 ملايين و500 للواحد ذكور تبارك الله ما شاء الله. والاخرين؟ هذوما عطونا 10 و500. هذوما 10 و500 ما شاء الله. خير هذا ذكر، خروف ذكر تبارك الله. عطاولو 36. 36. ياك 3 ملايين و600، خروف تاع trois. ذكر. والعادة راه بهاك الذكر. 36 وروح كمل الاخر. ربي يزيد قاسم خويا. 16 و200. وش الفرق تاعهم؟ صغارات. عندهم قداش نذكر وقدان؟ خمسة ذكورة كلها، عطاولو 16 مليون. ربي يبارك. عطاولهم 7 7. عليكم شري واقف، ربي يبارك ما شاء الله. 7 واحدة سادسة واحدة أربعة. واحدة سادسة واحدة أربعة، قال لكم تبارك الله. الشاوي واقف يحاول. الشاري واقف ويحاول، قال لكم. قدا عطو؟ 14 مليون جملة، ربي يبارك عليكم. قال لكم 14 مليون جملة. عندهم ذكور ولا اناثي؟ عندهم انثى وذكر تبارك الله. كاين هذوما. ولادهم زوج ذكوره وواحدة انثى. زوج ذكوره واحدة انثى، ثنيات مشريين ب 14 مليون. الله، 14 مليون عليكم. هذوما جاتوك ابوي. 14 مليون، 14 ثنيات وعندهم زوج ذكور. خروفات هذوما 5 و400، اناثي كل، ما شاء الله، اناثي كل تبارك الله، 5 و400. 11 400 وهذه يعطوني 10 600. 11 و400، هذه عشروات والاخرى 10 و600. عشرات وشتلة في جوج. ما شاء الله عليكم. هذا عمي زين. ما شاء الله، هذوما عطوا فيهم 81، لعل شفت هذوما 81 تبارك الله. عطوا الخيرات. اهلا بخويا. واش شوي؟ 9 و600. 9 و600 جمال، ما شاء الله، 9 و600. خروفات وزوز نعاج. زوز خروفات وزوز نعاج، زوز خروفات وزوز نعاج. بس عليك دار ميديا وهذه حتى هي دار. ايوا جات كبار على ميلاد، عطاو 19 مليون، ما شاء الله، عطاو له 19 مليون عليكم على ميلاد تبارك الله. مرتاحة سداس تبارك الله، راهي في 10 و800، 10 حتى هي، 10 حتى هي تبارك الله، راهي 10 و800.